خوتي الجزائريين، صحة فطوركم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديدة. كالعادة خوتي ديروا لنا like، واللي مازال ما اشتركش يدير abonner، مرحبا به. اليوم عمي شنقريحة دار زيارة عمل وتفتيش لقيادة القوات البرية خوتي، دار فيه discours، هدر على الارهاب اللي راهو يدور في الساحل، راهو يدور بينا كما يقولوا. حذر فيه الشعوب هذيك اللي راهي عندهم الارهاب هذاك ما يدخلوش في اللعب، وخاصة حذر العالم، قال لهم الجزائر راهي مارقه كاع بهذا اللعب اللي كنت تلعبوا فيه، وماذا بكم واحد ما يدخل روحه هنا في ال secteur، parce que الجزائر راهي تقهر كاع هذا الارهاب اللي راهو هنايا، والجزائر عندها خبره وعندها القوة. déjà في ال discours تاعو تاع عمي شنقريحه تعرف باللي الجزائر عندها القوة خاوتي. اسمعوا ال discours تاعو. لقد أدركت الجزائر مبكرا أخطار الظاهرة الإرهابية وخلفيتها وأبعادها، وحذرت العالم برمته من نتائجها المدمرة والوخيمة، وتمكنت باعتراف الجميع من دحر الإرهاب وقبر مشروعه الظلامي بفضل الاستغلال العقلاني لمقوماتها وإمكاناتها وتجارب شعبها المكتسبة خلال الثورة التحريرية المظفرة. وهو الأمر الذي أكد عليه السيد رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة وزير الدفاع الوطني في كلمته التي ألقاها في النقاش رفيع المستوى لمجلس الأمن للأمم المتحدة حول مكافحة الإرهاب، حيث أكد أن الجزائر تواصل بنفس الروح جهودها الرامية إلى مساندة جيرانها ودول القارة الإفريقية في حربها ضد الإرهاب والتطرف العنيف، مسترشدة في ذلك بتجربتها المريرة والناجحة في ذات الوقت. سمعتوا خوتي عمي شنقريحة ربي يحفظه، والجيش تاعنا ربي يخليه لينا. قال لهم قلنا لهم الامم المتحدة بالكو تغلطوا في الجزائر، هادوما الارهاب لاكو تخلقوا فيه، والبلدان لم يخلقوا في الارهاب باينين، يعني راك تعرفوا ماريكان وبانو صهصه وفرنسا، même الروس خاوتي تدخل هذيك فاغنر هذيك تاني خلط خاوتي. علاش هادي اختار الرئيس تبون هضر على فاغنر مع هذاك تاع ماريكان باش يقول له باللي même فاغنر هادوك ماشي مرحب بهم، معناتها احنا عندنا علاقات ملح مع الروس وهادوك فاغنر ماشي مرحب بهم في الساحل. alors لا تسمى نتوما ماريكان vraiment ما نسحقوكمش كاع في ال secteur هنايا. mais لا غالب عندنا هذيك المروك هذيك يا خو، واحد تجيب لنا بانو صحصح يدير تما قاعدة عسكرية، وتجيب فرنسا او تجيب واسمو ماريكان يديروا قاعدة عسكرية، ما عندهم حتى سيادة على الاراضي تاعهم. سبحان الله. فاش عجبني عمي شنقريحه كي قال لك الجزائر حذرت العالم. اعطوني كاش général دوكا هنايا تاع العرب يهدر هكذا، كاش خاوتي؟ ما كاش، كاع خوافين. حنا نهضروا هكذا parce que رانا على حق خاوتي، ماشي زعما باش نحقروا كاش واحد ولا نبينوا باللي حنا صحاح. حنا القوة تاعنا ما يعرفوها، يعرفها الكبير والصغير. وشنو هادو الجماعات هادو لم يخلقوهم لنا هنايا في الساحل ما يساعدوناش حنا. هادو كي تنمية باك يديروا لك مشاكل في التنمية خاوتي، surtout في الاقتصاد. تحب تروح للعمق الافريقي يجينيوك. علاش حنا رانا نهضروا؟ حبينا نقبروهم كيما قال لك عمي شنقريحه، قبرناهم قال لك نقبروهم باش نديروا الطريق من التم خاوتي، طريق حتى لجنوب افريقيا ان شاء الله باذن الله. وهذه ان شاء الله في اخر بلادنا خاوتي كالعادة، ما نتمناو حنا غير الخير لشعبنا ولجيشنا، وان شاء الله ربي يصلح ولاة امرنا، جميع واحد اللي حاكم مسؤولية ان شاء الله ربي يصلحه باش يخدم هذا الشعب هدايا هكذا خاوتي. هيا نتلاقاو في فيديو جديدة، ما شدكمش على شغلكم. هذه كانت الفيديو تاع اليوم، يعطيكم الصحة على المشاهدة. وراني نشوف كاين عباد ما رايحين بلا ما يديروا like، شوفوا الاخرين داروا like، على ما ديروش like نتوما؟ voilà، بارك الله فيكم. واللي ما اشتركش مرحبا به، ولا عندك شوية وقت زيادة كاين هذا الفيديو، ولا ما شتاش ولا ما عجباتكش هاي لك الاخرى قدامها، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديدة. تلقاو الخير.